السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تحقيق نمبر أول. حروف مفردات. حروف مفردات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف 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 باء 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 تاء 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 ثاء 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 جيم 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 حاء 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 خاء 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 دال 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 زال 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 راء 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 زاء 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 سين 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 شين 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 صاد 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 طاء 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 ظاء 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 عين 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 غين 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 فاء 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم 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 نون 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 واو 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 ها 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 همزة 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 يا يا جا يا جا يا جا يا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.